اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
علي حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائطة بمركز الفور المعاني ونور الأقوال المتكونة العدمي صاحب الحق رباني البرك الأستعين ببذور الأرياح مالئا لكل متعدد من القرون والأواني ونور كلام الذي مرات به كونك الهائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام الصراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إهابة النور المنظم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني ونور الأقوال المتكونة العدم صوت الحق رباني عن درب الأسرار بمدن الأحياء مالئة بكل متعرض من الظهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام الصراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إهابة النور المتلسم صلى الله عليه صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني والحق رباني البرد الأصلي بموصل الأرياح ما يأتي لكل متعارض من الظهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتنا منك إليك إهابة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهم والمعاني ونور الأقوال المتكونة العدمي صاحب الحق رباني
البرد الأصيل بمثل الأرياء المالئة لكل متعارض نوره وأواني والنور كاللام الذي ملأت به كونك الحيث بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسكر اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك من غيرك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائلة المركز الفور والمعاني ونور الأقوام المتكونة العدمي صوب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأحياء المالئة لكل متعرض من الظهور والأواني والنور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك من خيرك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفم والمعاني ونور الأقوام المتكونة العالمي صوب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأحياء المالئة لكل متعرض من القرب والوعي والنور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسكر اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك من خيرك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفوق والمعاني ونور الأكوان المتغيرة عدم صاحب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأرياح المالئة لكل متعرض من الظهور والأواني ونور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى عليه صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفور والمعاني ونور الأقوال المتكونة الآدمي صيب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأرياح المالئة لكل متعرض من الظهور والأواني والنور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز العدم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفوق والمعاني ونور الأقوام المتكونة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأصيل مالئة لكل مسلم اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائقه عين المعارف الأقوام صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك من خيرك إحاطة النور المتسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفم والمعاني ونور الأقوال المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرق الأصيل بمثل الأرياح المالئة لكل متعرض من الظهور والأواني ونور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان
اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائق عين المعارف صراطك التام الاسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الاعظم افادتك منك اليك احاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفهم والمعاني ونور الأخوان المتعاونة الآدمي صاحب الحق رباني الباقي لا سيد مسل الأرياء مالئة لكل متعارف من المهور والمعاني ونور الكلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسل حقائق عين المعارف صراطك التام الاسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الاعظم افادتك منك اليك احاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى اله صلاة تعرفنا بها اياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العدم صاحب الحق رباني البرد الأسطي بمثل الأرياح مالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور الكلام الذي ملأت به كونك الحائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الاقوام صراطك التام الاسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الاعظم افادتك منك اليك احاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى عليه صلاة تعرفنا بها إياه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 يا ربي آمين يا ربي آمين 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 يا ربي آمين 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 الفاتحة رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا
إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله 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 لا
ilaha illallah, La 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 ilaha La ilaha illallah, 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 La ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 لا إله